الحدقه، انا عارفه غتكوني طيبتي غداك وساليتي. انا يلا غادي نصب الغدا، غادي ندير اللحيمه بالقوق والجلبانه. عندي هنايا اللحيمه صراحة باقي مكونجليه، داكشي علاش غنديرها غنصب في الكوكوط حتى يطيب، عاد نردو للطاجين باش نختصر عليا الوقت. عندي هنايا اللحيمه على حسب العدد ديال الاشخاص وعلى حسب المتوفر. قطعت معاها البصله وشوية ديال الثومه ومعدنوس، ودرت العطريه هنا، شوية ديال البزار، شوية ديال الملحه، خرقوم، سكينجبير وزيت العود. كنتمنى اني وهنايا زعفران شعر. كنتمنى اني ما نكون نسيت والو. هادشي دابا غنديرو يتقلى مزيان، ومن بعد غندير ليه المياه الكافيه. فاش غيطيب غنسد الكوكوط وغادي نقص عليها. عندي هنا القوق اللي غنستعمل في الطاجين، هذا هو القوق اللي خديت هاد السوق هذا، راه شاركته معكم في التقضيه. وعندي هنايا واحد ال bol دايرة فيه الماء ودايره فيه واحد نص حامضه عصرتها، باش une fois كنقي هاد القوقه هادي كنحطها هنا في الماء باش ما كتكحلش. وفي هاد الاثناء اللحيمه راها كطيب على نار مهيله، سديت عليها الكوكوط وخليتها كطيب. اللحيمه من بعد ما طابت في الكوكوط رديتها في الطاجين، وجبت داك القوق اللي نقيتو وغسلتو درتو هنايا، ودرت عليه هاد الحبات ديال الجلبانه اللي déjà كان عندي في ال congélateur. دابا غنسد على الطاجين ديالي. هنا راه درت معاه شوية ديال الحامض المصير وهاد الحارة، وغادي نخليه يطيب على نار هادئة جدا، وبالصحه والراحه.